ولا نسيتي افكرك لما كنت تقولي لي ياسر معلش انزل وصلها عشان الوقت اتاخر، ياسر روح معاها مشوار علشان ما تبقاش لوحدها من غير راجل. جاي دلوقتي تلوميني؟ ما تلومينيش. رد عليا، عملت لك ايه؟ ليه ده معايا كده؟ ايه دي بس يا حبيبتي؟ ما اهداش، انا ما اهداش. انت ليه ده معايا كده؟ ليه تخوني؟ عملت لك ايه عشان تخوني؟ علشان كده انا عندي استعداد اخسر الدنيا كلها بس اكسبها ايه. وانا بقى ياسر عندي استعداد اخسر كل الدنيا وما اكسبكش انت. ليه عملت معايا كده يا ياسر؟ ليه عملت معايا كده؟ انا عملت لك ايه؟ رد عليا، عملت لك ايه؟ ليه ده معايا كده؟ ايه دي بس يا حبيبتي؟ ما اهداش، انا ما اهداش. انت ليه ده معايا كده؟ ليه تخوني؟ عملت لك ايه عشان تخوني؟ انا ما خنتكيش، انا اتجوزت. اظن ان ده من حقي. لا مش من حقك، مش من حقك يا ياسر. لما اعيش لك خدامه مش من حقك. لما ابقى معاك على المره قبل الحلوه مش من حقك. يوم ما افكر يبقى معاك قرش تتجوز عليا، يوم ما ربنا يفرجها عليك تتجوز عليا، يوم ما ربنا يديك رزق ولادك، رزق تتجوز عليا، تروح تجيب لي واحده. ومين؟ صاحبتي يا ياسر. طب كنت سيبها لي، تهون عليا موقف زي ده. هو انت ما سالتيش نفسك انا ليه عملت كده؟ عارفه ليه؟ لانك انت السبب. انت اللي دخلتها البيت ده، انت اللي قعدتيها في وسطنا، انت اللي كان كل حاجه بيني وبينك هي كانت بتعرفها. يا شيخه ده انا كنت بتكلم معاها اكتر ما كنت بتكلم معاكي، كنت بشوفها في بيتنا اكتر ما كنت بشوفك. خليتيني كتاب مفتوح قدامها، كل حاجه عارفاها عننا. جاي دلوقتي تقولي لي حرام عليك وليه عملت فيا كده؟ ولا نسيتي افكرك لما كنت تقولي لي ياسر معلش انزل وصلها عشان الوقت اتاخر، ياسر روح معاها مشوار علشان ما تبقاش لوحدها من غير راجل. جاي دلوقتي تلوميني؟ ما تلومينيش. انت اللي طلعت كل كلمه كانت بتحصل بيني وبينك ليها. انت عارفه حاجات عني اكتر ما انا اعرفها عن نفسي. علشان كده انا عندي استعداد اخسر الدنيا كلها بس اكسبها ايه. وانا بقى ياسر عندي استعداد اخسر كل الدنيا وما اكسبكش انت. واتفضل بقى اطلع بره.